يحب يكون مشروع صناعي في تونس، الدولة قدمت لنا خدمة اللي هي الشباك الموحد، ولذا قمت بالإجراءات الكل في نفس الوقت في مكان واحد اللي هو وكالة النهوض بالصناعة. قلت bon، توا نجم نعمل projet، لكن لقيت حاجة ناقصة. أول حاجة l'API باش تقد الأوراق باش تحل ال société، وبعد ال patente والقباضة، قرض من البنكة باش نجم avoir de quoi démarrer والديوانة. في ال domaine ات الكل، que ce soit la mode، que ce soit le business، كل شيء، حتى شيء ما هو سهل. Ce que je peux conseiller pour un jeune diplômé، c'est s'il a un projet، d'y croire، de faire le maximum pour y arriver. جاني اصرار كبير برشا باش نواصل. يدخل معاك في produit ولا تدخل معاك assurance ولا تدخل معاك banque commerciale. يخبز الخبز نتاعو ويخليه يخمر، الفكرة هذيك تطيب بشوية بشوية وتطلع، ومن بعد نلوجوا على الكوشة اللي هي التمويل باش نطيبوها. اللي كون وقتها نخدموا الكل يد في اليد بثقة في رواحنا. معناها يحب يعمل projet ويحب disons يخدم الناس ويحب يعمل مستقبل روحه. Ça donne des fruits où vraiment le message passe، où ça plaît vraiment aux gens.